هذه انجح وصفه براونيز، غير احتفظي بها. روحي جيبي هذاك ال moule الاسطوري وروحي نحضروها مع بعضنا، يجي بزاف بنين ومعلك من الداخل، لازم تجربيه. بسم الله نبداو في الوصفة تاعنا. كأول مرحلة راح نذوبو 125 غرام زبدة، لازم زبدة ماشي مارغرين. انا استعملت هنايا زبدة ستار مع 200 غرام شوكولا، اي نوعية كانت عندك. نحطوهم على حمام مائي ونخليهم يذوبوا. من جهة أخرى عندي 3 بيضات مع نصف كاس سكر بني ونصف كاس سكر عادي. إذا ما عندكش السكر البني تقدري تستعملي كاس سكر عادي. عندي هنايا رشة ملح، نخلطوهم مليح مع بعضهم ونخليوهم بجهة. من جهة أخرى نروحو نحضرو خليط النواشف اللي فيه كاس غير ربع فرينة وربع كاس كاكاو و50 غرام جوز. كما راكم تشوفوا جوزت الفرينة والكاكاو على غربال، وهنايا خلطت الخليط تاع الشوكولا والزبدة مع الخليط تاع البيض، وبعدها ضفت الخليط تاع النواشف، خلطتهم مليح مع بعضهم، حطيتهم في ال moule تاعي اللي كنت غلفته بورق الطهي. بالنسبة للطياب 35 دقيقة طابلي، وتشكلت لي القشرة اللي من الفوق. كي تتشكل لكم السما راهو نجح لكم البراونيز وشهية طيبة. انا زينته بالكراميل والجوز والبنان وخطوط من chocolat à tartiner وكريمة ال pistache، ويبقى التزيين اختياري وبصحتكم.